أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم خلق الإنسان علمه البيان. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله سبحان الله. اللهم زد الشمس والقمر بحسبان والنجم والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والنخل ذات الأكمام
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى أحسن يا شيخ. ألم يجدك يتيما فأما اليتيم فلا وأما
السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين